بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك تعليم الحكيم. خوتي مرحبا بكم في الدور التكوين الإلكتروميكانيك دي سيستيم اوتوماتيزي. دونك من بعد ما سالينا ليكزيرسيس ديال الكورون التيرناتيف غندوزو واحد البارتي لي تري امبورطون هي لا بارتي ديال البويسونس إلكتريك أو بيان ديال المونوفازي. يعني هاد البارتي ديال المونوفازي فيه واحد المجموعة ديال العلاقات ديال البويسونس غنشوفو كيفاش كاين نشوفو كل بويسونس شناهي ونشوفو كيفاش كنخرجوه. دونك اول حاجه غنشوفوا لي بويسونس الكتريك عندنا 3 بويسونس اكتيف رياكتيف اي ابارون. دوزيام شوز غنشوفوا تريانغول دو بويسونس كيفاش كنتراسيو ان تريانغول دو بويسونس. تروازيام شوز غنشوفوا تيوريم دو بوشروت. ثم غنشوفوا لي بويسونس دو شاك كومبوزون يعني الكومبوزون اللي خدمنا بهم السيركوي التيرناتيف هما بوبين ريزيستانس اي كوندونساتور. ثم سانكيامون امélioration دو فاكتور دو بويسونس par rayon d'un condensateur. Donc, il est bon d'améliorer le facteur de puissance qui نديرو واحد الكوندونساتور en parallèle avec l'installation. غنشوفو كيفاش نحسبو لا فالور ديال الكوندونساتور. ثم dernièrement غنشوفو الروندومون ديال ماشين الكتريك. دونك غنبداو بأول حاجة هو البويسونس الكتريك. بويسونس الكتريك عندنا 3 بويسونس. قلنا بويسونس اكتيف كنرمزو ليه بي تيغال طونسيون فوا الكورون فوا كوس في. دونك لينيتي ديالها هي الوات. عندنا البويسونس رياكتيف كنرمزو ليه بكيلو تيغال طونسيون فوا الكورون فوا سينيس في. دونك لينيتي ديالها هي الفار. On a puissance apparent S égale tension fois le courant ou bien racine puissance active carré plus puissance réactive carré. Donc tu dis là هي الفا. واضح. donc بقينا لو فاكتور دو بويسونس cos phi égale puissance active sur puissance apparent ما عندوش ليميت. دونك هذا هما البويسونس عندنا بويسونس اكتيف رياكتيف ابارون. دونك هنا عندنا في المونوفازي اما التريفازيك نديرو غاسين 3. دونك التريفازي غادي نخدمو من بعد دابا غير في المونوفازي كيكون عندنا فاز اي نوتر. دونك هادو هما لي بويسونس اللي غنخدمو بهم اكتيف رياكتيف ابارون. دونك دابا غندوزو تريونغل دو بويسونس غنشوفو كيفاش كنتراسيو هاد البويسونس بثلاثه اكتيف ورياكتيف ابارون. triangle de puissance. Par exemple, on dit dans votre triangle, on dit la puissance réactive qui est là, la puissance active P, la puissance apparente S. Donc, on dit le محور ديال السينوس وهذا هو المحور ديال الكوسينوس. دونك الا بغيت الكوس في هذا المحور ديال الكوسينوس تيغال هو تيغال بي سور اس. هادشي ديجا قريناه في كاتريام. دونك بي سور اس. بغينا سين ديال في هذا هو المحور ديال السينوس. دونك سين ديال في تيغال كيو سور اس. الا بغينا طونجونت ديال في تيغال كوا. دونك حنا كاملين كنعرفو بان الطونجونت تيغال سينوس سور كوسينوس. السينوس لقينا هي كيو سور اس. الكوسينوس لقينا هي بي سور اس. غنسامبليفي بي اس اش تبقى ليا Q sur P. Donc tangente de phi est égale Q sur P. Donc le facteur de puissance cos phi, ce qu'on appelle le facteur de puissance, il y a de l'angle. Cos phi est égal P sur S. Sinus de phi, il y a Q sur S. Tangente phi est égal Q sur P. Donc la relation هادو كنحتاجوهم. دونك نحتاجو هادي في التريانغول دو بويسونس باش نعملو فاكتور دو بويسونس وهذا كنخدمو به في ليكزارسيس. دونك هاد العلاقات مهمين بزاف. دونك من بعد ما شفنا كيفاش كنتراسيو واحد التريانغول دو بويسونس غنشوفو التيوريم دو بوشروت باش نفهمو مزيان. باغ اكزومبل عندي هنا واحد لاليمونطاسيون مونوفازي. وعندي هنايا واحد لانستالاسيون الكتريك.
دونك هنايا الفاز، هنايا النوتر. فوالا فاز اي نوتر. مال جايين عندي هنايا مثلا واحد الفور فران، هنايا عندي واحد الموتور بار اكزومبل، هنايا عندي واحد الماشين لافي. دونك كل واحد غادي نعطيه فاز او نوتر ديالو. دونك قلنا عندنا اليمونطاسيون مونوفازي يعني فاز او نوتر، وعندي واحد لانستالاسيون الكتريك فيها فور وموتور وماشين لافي يعني فران وواحد الموتور الكتريك وواحد الآلة ديال الغسيل. دونك هاد الموتور وهاد الفور وهاد الماشين لافي كل واحد كيستهلك لنا واحد البويسونس الكتريك وبويسونس رياكتيف وبويسونس ابارون. دونك حنا بغينا نحسبوا البويسونس توتال يعني بويسونس اكتيف توتال، بويسونس رياكتيف توتال وبويسونس ابارون توتال ديال لانستالاسيون كامله، يعني ماشي ديال كل واحد بوحدو. دونك الا بغينا نحسبوا ديال الفور بوحدو راه بي تيغال اي فوا اي فوا الكوس في ديال الفور بوحدو، حنا بغينا نحسبوا التوتال ديال لانستالاسيون كامله. دونك puissance active totale égale quoi? Égale puissance ديال الفور plus puissance ديال الموتور plus puissance ديال الماشين à laver. واضح؟ كنديرو لا سوماسيون ديالهم. ميم شوز بارابور puissance réactive égale puissance réactive ديال الفور plus puissance réactive ديال الموتور plus puissance réactive ديال الماشين à laver. هادي كي توتال. دابا بغينا لا بويسونس ابارون توتال. دونك عندنا قلنا هي طونسيون فوا الكورون او بيان هي بي توتال كاري بلس كي توتال كاري. دابا بغينا الفاكتور دو بويسونس ديال لانستالاسيون كامل، سا فو كوس في تيغال كوا؟ تيغال بي توتال سور اس توتال. دونك ديجا حنا عرفنا بان الفاكتور دو بويسونس كوس في راه هو بي سور اس، وديجا ديمونطرينا لي في التريونغل دو بويسونس كوس في تيغال بي سور اس. دونك الا بغينا كوس في ديال الكومبوزون واحد مثلا ديال الفور ديال الموتور ديال الماشين لافي كنديرو البي ديالو على اس ديالو. ملي بغينا كوس في توتال ديال لانستالاسيون كامل كنديرو بويسونس توتال ديال لانستالاسيون على اس ابارون البويسونس ابارون ديال لانستالاسيون. دونك واضح عرفنا دابا شنو هو الفرق ما بين البويسونس ديال ان كومبوزون وما بين البويسونس ديال لانستالاسيون كامل. تري بيان. دونك من بعد ما شفنا التيوريم دو بوشروت غادي نشوفو لو بويسونس ديال شاك كومبوزون. دونك هذا هو التيوريم دو بوشروت. التيوريم دو بوشروت كيقول لك مثلا بغيت تكالكولي البويسونس ديال لانستالاسيون كامل. دونك دابا غندوزو للفقره الرابعه اللي هي بويسونس دو شاك كومبوزون. بويسونس رابع. دونك عندي هنايا الريزيستانس، عندي هنايا بوبين، عندي هنايا كوندونساتور. دونك كل كومبوزون غنحسب البويسونس اكتيف، غنشوف الرولاسيون ديال البويسونس اكتيف والرياكتيف وابارون. دونك بالنسبه للبويسونس اكتيف ديال ريزيستانس هادي ديجا خدنا في الكورون كونتيني تيغال ار اي او كاري، مي البويسونس رياكتيف تيغال زيرو، والبويسونس ابارون قلنا تيغال بي كاري بلس كي كاري تيغال غاسين بي كاري تيغال بي. واضح؟ دونك كوس في ديال ريزيستانس قلنا هو بي سور اس، عندنا اس تيغال بي دونك تيغال ان. دائما الكوس في ديال ريزيستانس راه تيغال واحد، معروف؟ بيان. دونك دابا بغيت البويسونس اكتيف ديال البوبين تيغال زيرو،
puissance réactive égale XL fois I carré. يعني XL قلنا هي L أوميغا. Mais la puissance apparente égale racine P carré plus Q carré. P est égal 0. Donc on va prendre racine Q carré égale Q. Kilo. واضح. Donc بالنسبة للريزيستانس لقينا S égale P. Mais بالنسبة للابوبين لقينا S égale Q. Donc cos phi égale P sur S. P لقيناها 0. Donc cos غادي يخرج ليا 0. Donc le facteur de puissance de la bobine est égal 0. بالنسبة للكوندنساتور puissance active est égal 0 بحال البوبين. Mais la puissance réactive est égal moins XC I au carré. علاش لقينا هنا اكس ال اي كاري وهنا لقينا كيلون تيغال موان اكس اي كاري؟ لان لقيتو عاقلين اللي خدمنا في ليكزارسيس ديال الالتيرناتيف لقينا البوبين على طونسيون ان افونس بارابور لو كورون. مي بالنسبه للكوندونساتور لقينا طونسيون ان روتار بارابور لو كورون. قلنا السيركويت الا كانت كاباسيتيف راه كيكون طونسيون ان روتار بارابور لو كورون. هادشي اش نديرو الموان تكون عندنا ناقص بواحد الزاويه ديال بي سيغ 2 يعني با دوغري هي 90 دوغري. Donc, il va nous pour S égale racine P carré plus Q carré. Donc, P est égal à 0. Donc, on va dire qu'il est la bobine. Donc, cos phi, même chose, est égal P sur S est égal à 0 sur S est égal à 0. Donc, on a la puissance active ou le facteur de puissance est égal à 0. Sauf le condensateur, sauf la bobine. Mais ريزيستانس عندنا 0 في البوسونس رياكتيف. دونك ملي نخدمو واحد ليكزيرسيس غادي نضبطو مزيان هاد العلاقات هادو. دونك نتمنى انكم تعقلوا عليهم مزيان. بوسونس اكتيف و رياكتيف ابارون ديال شاك كومبوزون ديال ريزيستانس لا بوبين اي كوندونساتور. دونك maintenant غنشوفو كيفاش ناميليوري لو فاكتور دو بوسونس بار رايون دان كوندونساتور. دونك هاد الفقره مهمه بزاف. Donc maintenant, partie 5. Donc, amélioration du facteur de puissance par rayon d'un condensateur. Donc باش تفهموا مزيان غادي نعاودو التراساج ديال التريانغل دو بويسونس. S Q et P. Donc قلنا S هي puissance apparent، كيلون هي puissance réactive و P هي puissance active. Donc العلاقات اللي لقينا cos phi égale P sur S، sinus phi égale Q sur S، tangente phi égale Q sur P. Très bien. Donc, باش ناميليوري لو فاكتور دو بويسونس خاصني نلقى لا فالو ديال الكاباسيتي ديال الكوندونساتور. دونك هما كيعطيوني واحد الفاكتور دو بويسونس جديد وانا خاصني نلقى لا فالو ديال الكاباسيتي. باغ اكزومبل هذه هي كوس في، هذه هي في بريم. دونك عندي هذه هي كي دو سي وهذه هي كي بريم. دونك كي دو سي تيغال كي موان كي بريم. لان عندي كي توتال راه هي كي دو سي بلس كي بريم، يعني في الاول كانت هذا هو الفاكتور دو بويسونس. دونك ملي عطاونا الفاكتور دو بويسونس تاني بريم لقيت بان كي دو سي راه هي كي يعني كي توتال موان كي بريم. دونك هاد كي راه هي كي توتال يعني من هنا حتى لهنا موان هاد كي بريم يعني ديال الفاكتور بويسونس الثاني. واضح؟ تري بيان. دونك فهاد العلاقه ديال الطونجونت عندي طونجونت في تيغال كي سور بي. دونك لو بغيت نخرج بويسونس رياكتيف كي تيغال بي طونجونت في. هاي عندي طونجونت في تيغال كي سور بريم. دونك كي تيغال بي فوا طونجونت في. تري بيان. وكنعرف بان واحد العلاقه
يلا خدمنا دابا في البويسونس رياكتيف ديال الكوندونساتور كي دو سي تيغال كوا تيغال اي او كار سي اي او كاري اوميغا. تري بيان. دونك نخدمو دابا بروميير رولاسيون كي دو سي تيغال كيو موان كي بريم. دونك قلنا كيو هي بي طونجونت في موان كي بريم اللي هي بي طونجونس في بريم. دونك هاد فيه هو الفاكتور بويسونس الاول وفي بريم هو الفاكتور دو بويسونس الثاني. واضح. دونك نعوض كي دو سي تي هي بالرولاسيون ديالها هي سي اي او كاري اوميغا تيغال بي طونجونس في موان بي طونجونس في بريم. دونك نخرج دابا لا كاباسيتي ديال الكوندونساتور سي تيغال كوا تيغال هاد التعبير على هاد التعبير اللي هو بي طونجونس في موان بي طونجونس في بريم سور اي او كاري اوميغا. دونك هذه هي رولاسيون فينال pour améliorer pour calculer la capacité de condensateur pour améliorer le facteur de puissance. دونك باش نفهم مزيان نرجعو هاد لاليمونطاسيون هادي. قلنا عندنا واحد لاليمونطاسيون مونوفازي وعندنا واحد لانستالاسيون الكتريك فيها بليزيور دي ريسيبتور فور موتور اي ماشين ا لافي. كيقولك بغيت امليوري لو فاكتور دو بويسونس كندير واحد الكوندونساتور اون برونشي ان كوندونساتور اون باراليل افيك لانستالاسيون. يعني كندير واحد الكوندونساتور اون باراليل افيك لانستالاسيون الكتريك. دونك السؤال المطروح هو شحال الكاباسيتي ديال هاد الكوندونساتور هذا. دونك باش نعرفوا الكاباسيتي ديال هاد الكوندونساتور كنديروا هاد المراحل هذا باش نكالكيليوه. دونك ها هي رولاسيون باش نكالكيليو لا كاباسيتي دو كوندونساتور. دونك اي تمرين كيقول لك اون فو رولفي لو فاكتور دو بويسونس اون برونشي ان كوندونساتور اون باراليل افيك لانستالاسيون الكتريك. كيقول لك وكيعطيك هو الفاكتور دو بويسونس بريم باش تلقى لي تا لا كاباسيتي دو كوندونساتور. دونك هذه هي لا رولاسيون فينال باش كنكالكيلي لا كاباسيتي دو كوندونساتور. دونك نتمنى نكون شرحتها مزيان ونتمنى تكون مفهومه. دونك غادي نعاود. دونك عندي هذا هو الديسان ديال تريانغول دو بويسونس. دونك قلنا في المحور ديال الكوسينوس عندنا بويسونس اكتيف، هنايا عندنا بويسونس رياكتيف وهنايا بويسونس ابارون. دونك في الاول كيكون عندي واحد الفاكتور دو بويسونس في هاد لانغول هادي. دونك من بعد ما كنبغي نعمليو لو فاكتور دو بويسونس يعني كان هنا ها هو نزل ولا انا هذا هو الفاكتور دو بويسونس بريم في بريم. دونك ولات عندي كي دو سي هي كي موان كي بريم. دونك هذه هي كي توتال موان كي بريم تبقى ليا كي دو سي يعني كي دو سي تيغال كي موان كي بريم. وعارف بان خاطر رولاسيون لقيتها ديجا لقيتها في طونجونت في يعني هي كي سور بريم يعني كي هي بي طونجونت ديال في. وهاد العلاقه كي دو سي جبناها من سي او كاري اوميغا جبناها من خدمنا هاد البويسون دو شاك كومبوزون كي تيغال موان اكس سي اي او كاري. دونك اكس سي هي 1 سور سي اوميغا ديجا خدمنا في لاباز ديال الالتيرناتيف. نعرف بان اكس سي تيغال 1 سور سي اوميغا. دونك من خرجنا هاد العلاقه كي دو سي تيغال سي اي او كاري اوميغا. اوميغا راه هي 2 بي اف. واضح. دونك نخدم بروميير رولاسيون كي دو سي تيغال كي موان كي بريم كي موان كي بريم. دونك كي هي بي طونجون ديال في وكي بريم هي بي طونجون ديال في بريم. قلنا كي دو سي راه هي سي او كاري اوميغا. دونك التعبير بقى هو النيس. دونك خرجت سي يعني هي لا كاباسيتي دو كوندونساتور تيغال بي طونجون تي موان بي طونجون تي بريم سي او كاري اوميغا. دونك دابا عرفنا كيفاش كنامليورو لو فاكتور دو بويسونس. دونك باش نامليورو لو فاكتور دو بويسونس كندير واحد الكوندونساتور اون باراليل افيك لانستالاسيون. عرفنا كيفاش كنكالكوليو لا فالور ديال الكاباسيتي دو كوندونساتور. دونك من بعد ما درنا لامليوراسيون فاكتور دو بويسونس غندوزو لاخر مرحله هي الروندومون ديال ماشين الكتريك. سا ماشين الكتريك. دونك باش نعرف الروندومون غندير واحد لانستالاسيون بحال درنا في الاول باش نفهمو مزيان. دونك عندي واحد لاليمونطاسيون الكتريك اليمونطاسيون مونوفازي
فاز نوتر. دونك هنايا عندي واحد الماشين الكتريك باغ اكزومبل موتور. فهاد لانستالاسيون الكتريك عندي ماشين الكتريك اللي هو موتور. دونك هاد الموتور هذا كياخد ليا من هاد لاليمونطاسيون واحد بويسونس اللي هي بويسونس اكتيف او بيان لا بويسونس ابسوربي. دونك بويسونس ابسوربي وهو كيعطيني واحد لينيرجي ميكانيك اللي هي بويسونس ايتيل. واضح. دونك الروندومون، دونك حنا عندنا بويسونس ابسوربي تيغال بويسونس utile بلس سيغما دو بيرت. دونك راه ماشي البويسونس الكتريك مثلا خدا ليا هنايا 230 فولت غادي يعطيني مثلا البويسونس utile راه هي 230. دونك هنا خدا ليا 230 واط غادي يعطي هنا 230 واط، لا ضروري غتكون ناقصه هنايا. علاش؟ لان كاين سيغما، كاين هنا لي بير جول، دونك ضروري البويسونس كضيع منا شويه. دونك الروندومون عمرو ما كيفوت واحد، دونك الماكسيموم كيوصل ليا واحد. دونك روندومون تيغال بويسونس utile sur puissance absorbée. دونك هادي هي رولاسيون باش كنخرجو الروندومون. دونك دائما ما كيفوتش واحد، لان عمر البويسونس ما يمكنش يعطينا البويسونس اللي ياخذها من هنا هي اللي خرجها لينا، ضروري كيكون هنا لي بير جول. دونك كدير لينا شويه ديال البويسونس، واللي كان من كيكون الا كان الماشين مزيانه خاصها تكون قريبه لواحد. الا كانت قريبه لواحد يعني ما كيكونوش لي بير جول بزاف، يعني الماشين راه مخيره باش كنعرفوا الماشين مزيانه بالروندومون ديالها. الا كانت الروندومون قريبه لواحد مثلا 9.7 ولا 9.6 راها مخيره بهذا المعنى. دونك حقاش ما تيكونوش فيها لي بير جول بزاف. دونك نتمنى نكون شرحت مزيان هاد البارتي مزيان ديال البويسونس اللي تري امبورطون. دونك شفنا لا بويسونس الكتريك، كنا شفنا بويسونس اكتيف رياكتيف ابارون هي U فوا I فوا كوس في. دونك في ليكزارسيس غنكتب رولاسيون نيشان حق جاوب شرحتهم. دونك اللي ما فهمش يحاول يرجع هاد الفيديو، هاد الفيديو راه مهم بزاف. دونك من بعد ما شفنا البويسونس الكتريك شفنا تريانغول دو بويسونس، قلنا هذا هو المحور سينوس، محور كوسينوس، طونجونت. شفنا الكوس في سين في طونجونت في. دونك من بعد شفنا تيوريم دو بوشروت، يعني في ليكزارسيس كيقول لك كالكيلي البويسونس ديال واحد الكومبوزون. تيوريم دو بوشروت كيقول لك كالكيلي لو بويسونس توتال دو لانستالاسيون، بويسونس رياكتيف توتال، بويسونس ابارون توتال، كوس في توتال. دونك ديال لانستالاسيون كامل، يعني يقدر يكون عندي فور موتور ماشين لافي اي كومبوزون كيقول لك هو ديال لانستالاسيون كامله. دونك من بعد ما شفنا لي بويسونس دو شاك كومبوزون ديال ريزيستونس بوبين كوندونساتور، كل كومبوزون شفنا ليه بويسونس اكتيف رياكتيف ابارون ديالو. دونك من بعد شفنا كيفاش كنامليوري لو فاكتور دو بويسونس باغ رايون دان كوندونساتور. كنديرو ديسان تريانغول دو بويسونس، ابري كنخدمو با 3 رولاسيون، دا كنلقاو رولاسيون فينال بور كالكول لا كاباسيتي دو كوندونساتور. دونك فينالمون لقينا روندومون دي ماشين الكتريك. دونك قلنا الروندومون هو البويسونس اوتيل البويسونس ابسوربي. قلنا جامي يفوت لينا واحد، دائما كيكون قل من واحد، لان علاش؟ كيكونوا البيرت جول. واضح. دونك ان شاء الله في الفيديوهات الجايين غنبداو نخدموا ليكزارسيس سيغ مونوفازي ولا البويسونس اكتيف ورياكتيف ابارون. دونك لكي لا اطيل عليكم نقف عند هذا الحد لنكمل فيما بعد، ولذلك الحين استودعكم الله الذي لا اله الا هو ودائعه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.